السلام عليكم المشاهدين، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ مزيانين؟ بخير الحمد لله. كنتمنى تكونوا صحة جيدة وانتم كتفرجوا في هذا الفيديو. البنات، اليوم البنات عندي واحد ال commande، ان شاء الله يا رب الله يسخر لينا وليكم جميع امات المسلمين. عندي واحد ال commande، عندي جوج كيكات وعندي بغرير، وبغيت نشارك معكم هذا ال commande هذا ان شاء الله. déjà كندير كوموندات وما تنشاركهمش معكم حيت غير بزاف وداك الشيء. علاش هاد ال commande راني غادي نوجدو الغدا في الصباح ان شاء الله. كما كتشوفوا عندي هنايا المقادير يعني قلال وبساط. عندي هنا جوج بيضات، جوج خمارات كما كتشوفوا، خمارة vanille، خمارة هذه حمراء، sachet ديال سميتو كاوكاو، عندي كاس ديال دانون كما كتشوفوا، وهذا هنايا الججلان كدير في وسطها الجلجلان كيجي صراحة زوين في داك المذاق ولا في الماكلة ولا في كلشي. عندي هنا الشيكولا، وخليكم معايا. بسم الله، توكلنا على الله. كما كتشوفوا اول حاجة غادي نبدي بها ندير جوج بيضات، هنا راني déjà غاسلاهم البنات. بسم الله، توكلنا على الله. غادي ندير واحد القريصه ديال الملح البنات ضروري. غادي ندير كاس سنيده، غادي نحاول نطرب هاد البيض مع سنيده وعاد نولي بسم الله تبارك الله. صافي كما كتشوفوا انا طربت هنا البيض وسنيده، شوفوا كيفاش كيجي الصراحة، حتى يعني تيتخلط داك الخليط مزيان سنيده مع البيض. وعندي هنايا كاس ديال العصير تاع التشي راني معصراه. بسم الله توكلنا على الله. عندي هنايا دانون vanille، كما كتشوفوا دانون vanille هنايا. بسم الله. كما كتشوفوا الناس راني درت يدي، كاس يدي بالموس، كنت كنصوب هادي واحد 3 ايام كنت نصوب الدجاجة كما كتشوفوا، وضربت يديا بالموس، كاس يدي بالموس. طلب الله يشافيني، دعوا معايا ربي يشافيني. صراحة تضربه صعيبة بزاف، داكشي علاش كنت شاده حتى ال commande ديال المسمن، ولكن ما قدرتش ندير المسمن لان علاش ما عنديش كندير نديكور. راكم تشوفوا مع يدي كضرني، داكشي علاش ما غاديش نقدر. صافي درت هنايا سميتو، غادي ندير نحاول ندير الزيت. بسم الله توكلنا على الله. ندير كاس الزيت، غادي نحاول ندير هادشي كله في ضربه واحدة ونخلط. عندي هنايا vanille، sachet vanille كما كتشوفوا. صافي غادي نخلط هاد الخليط ونولي معكم. وصافي كما كتشوفوا عندي هنايا الدقيق نتوما على حسب القياس اللي تبغيو. كما قلت لكم انا déjà مشاركة معكم، كاين الطحين اللي كيشرب وكاين الطحين اللي ما تيشربش. انا غادي نحاول ندير هنا القياس اللي نغربلو بعدا باش ما نغربلاش. بسم الله توكلنا على الله. نزيد هاد الخماره هنا. صافي، غادي نحاول نخلط هذا الخليط مزيان. غادي نحاول نزيد البنات الدقيق، ان علاش راه عندي هنايا 6 المعالق ديال الدقيق. الدقيق كما قلت لكم البنات على حسب الخليط ديالكم نتوما، كاين الدقيق اللي كيشرب وكاين اللي ما كيشربش، داكشي علاش. صافي كما كتشوفوا كيجي كما هذا الشكل هكا، ما يجي خفيف ما يجي قاصح، غير العجينة تكون هي هذيك. بسم الله. وغادي ندير واحد الخماره ديال، عفوا سمحوا لي، واحد المعلقة ديال الخل صغيرة، وصافي غادي ندير هنايا الزبيب كما كتشوفوا، وهالجلجلان حتى هو. غادي نحاول نخلط غير بهادي كما هكا كما كتشوفوا، ولا نتوما عندكم الخلاط يدوي تخلطوا بالخلاط اليدوي اللي بغيتو. انا المهم بغيت نخلط غير بهكا باش ما نقويش عليا الماء بزاف، حيت يدي راها مضروبة، ماشي غير يدي وحده، هذه مضروبة بالموس وهذه حركتها من هنا كما كتشوفوا البنات، واحد الحرقة صعيبة، واش كتبان لكم ولا لا؟ يلا بدات تبرا شوية وتقيس عاوتاني هذه بالموس. الحمد لله، اللهم لك الحمد على كل حال. كما كتشوفوا راه déjà دهن هنا المول. بسم الله توكلنا على الله. والفراره اللي شاعلها البنات. صافي غادي ندخل هاد الكيكه هادي للفران، وغادي نولي نشارك معكم كيكة وحده اخرى. كما قلت لكم هاد ال commande عندي فيه جوج كيكات وعندي فيه بغرير. صافي ندخل هادي للفران ونولي معاكم. واخيرا المشاهدين ساليت ال commande نتاعي، والله الا واش غادي نقول لكم راني نص العشية كلها وانا غير في الكوزينة. درت العشاء وليت عاوتاني صوبت هادشي. كما كتشوفوا الكيكه ديال الشكلاط هي هذه، انا déjà شاركاها معكم، وهذه ديال الزبيب والججلان، ودرت فوق منها شوية ديال القوقعة مهرمش، وهذا البغرير. يعني هذه ال commande هذه 20 درهم، وهذه حتى هي 20 درهم، يعني هذه خارجه ب 20 درهم وهذه ب 20 درهم، وهذوك 10 دراهم البنات. يعني بغري حسبتو لها غير 10 دورو، ما بغيت نحسبو لها كما كتشوفوا جاي الصراحة بغري مزيان. تشوفوا كيفاش جاي، هانتو جاي فن تبارك الله ما شاء الله، جاي زويون. وكان عندي واحد ال commande واحد اخر ديال الحرشه والمسمن، ولكن ما قدرتش، كما كتشوفوا يديا الله يشافيني من يديا، ما نقدرش نعجن لا مسمن، ما نقدرش نعجن سميتها حريشه. داكشي علاش صافي شديت غير هاد ال commande هذا هو اللي شديته اليوم. ودائما تندير الكوموندات ولكن ما تنشاركهمش معكم، يعني علاش كيجوني مزروبين. وهذا راه جاني ال commande الصباح، يعني غدا في الصباح مع 8 تديه السيدة ان شاء الله. صافي كما كتشوفوا عندي هنايا، الصراحة ما كرهتش نقطع لكم الكيكه وتشوفهم كي جايين داخل في المذاق ديال، يعني شوفوا غير بعويناتكم بصح المذاق انا اللي كندوق، ولكني كما كتعرفوا راني خارج ال commande ما نقدرش نقطعهم. هذاك الشيء علاش. بسم الله توكلنا على الله. نحاول نديرها فوق الباطه هكا كما قلت لكم. الصراحة كان خصني ندير الاخرى هنايا، ولكن لا لا. وصافي درت هذه هنايا كما كتشوفوا. ها نتوما نقرب لكم الكاميرا تشوفوا. درت لها ال confiture نتاع الفريز البنات، حيت المذاق ديال الفريز مع المذاق ديال الزبيب يجيو هكا يعني متناسبين. هذاك الشيء علاش. ايوا هادشي اللي كاين. صافي اللي تبغي تخدم على راسها وتعاون راسها وتخدم على وليداتها الله يعاونها. يعني بزاف ديال كاين اللي بغى يدير شي مشروع كما قلت لكم البنات. انا دايج هذا المشروع، دايج كان عندي هذا المشروع هذا. كنت كاريه محل قبل الكورونا، كنت كندير هكا البغرير، ندير المسمن، ندير الحرشه، اللي كندير كلشي. وملي جات كورونا صافي يعني بلعت انا داك المحل، ما غاديش نقدر تخلصي الكريه من جيبك وبزاف ديال الحوايج كما كتعرفوا. داك الكورونا هي اللي ردها علينا، يا ربي امين، اللي يوريها شي مسلم ولا يبعدها علينا. هادشي اللي كاين، وهاد الشيء غادي نحاول نديروه هنا عاوتاني. وصافي هادي السيدة مدوموندي على 20 ديال بغرير. وصافي البنات، هذيك سميتها نتاع الزبيب درتها هنايا، وهذيك ديال الشيكولا درتها هنايا، حيت هذه راه ما تساواتليش هنايا، هذه راه جاية كبيرة وهذه شوية صغيرة. كما قلت لكم هذه ديال سميتها غادي تخرج ب 20 درهم، وهذه ب 500 دورو، وهادو ب 10 دراهم. وكنتمنى هذا الفيديو البنات يكون خفيف وظريف على قلوبكم، وما تنساوش ديروا لنا like الله يخليكم، وكومونتيرات الزويونين، و partage، ضغطوا على الجرس، واشتركوا في القناة. مرحبا بكم. واللي ما داخلش في القناة مرحبا به. شكرا. هي قالت لكم آية بنتي. وكنتمنى هذا الفيديو يكون خفيف وظريف على قلبكم، وتهلاو في راسكم وتصبحوا على خير. واللي بغات شي commande مرحبا، هو رمضان جاي، مرحبا بكم. كاين ملاحات، كاين كلشي. غادي ندير لكم رقم، وغادي نخلي لكم رقم التليفون صندوق التوفير، وراه ما تتصلوا مرحبا بكم. واللي بغات شي commande مرحبا بها. وبسلام عليكم وتصبحوا على خير.